السلام عليكم، معكم قناة مطبخ سعيدة. اليوم بإذن الله سأشارككم طبق بسطيلة اقتصادية. قليل من القزبر معدنوس، تقريبا 2 ملاعق حتى 3. عندي هنا بوارو، عندي قزبر معدنوس، بوارو، 4 الفصوص ديال الثوم ولا 3. عندي هنا هريسة، طماطم مركزة، ملح، كمون، زنجبيل يعني سكنجبير، ابزار وبابريكا او فلفل احمر، حتى زيت الزيتون وقليل من الصوجة، وبيضة باش نسد بها ورق بسطيلة. هي الصينية من الاحسن الا توفرت الشعرية ديال القرص. سمكة بسطيلة، اي سمك يصلح اللي فيه الهبرة صلاح. نحتاج كذلك ورقة بسطيلة جبتها من مجمد ومغطياها باش ما تكرمش. اي سمك يصلح اللي فيه الهبرة راه تيصلح، من الافضل يكون سمك ابيض. انا هذا اللي متوفر عندي في المنزل. نوضع السمكة مسيلة فوق البخار. هاد الشعرية الصينية نديرها في الماء مغلى، نخليها على جنب. تندير قليل من الزيت، تندير الثومة، الثومة، لا بوارو هذا حسب الكمية ديال السمك. جوج ملاعق ديال طماطم مركزة، ملعقة من هريسة، ملعقة من الهريسة حسب الذوق، ملح حتى الاخر، وممكن نذوق من نخلط مع السمك. ابزار، كمون، زنجبيل وتحميرة او فلفل احمر. نزيد لها قطرات من الصوجة صافي، ونحركها دقائق. صافي ونطفي عليها. اخر تنصفي هاد الخيطة، نقطعها نقيها مزيان، خليها تتبرد ونقيها باش ما تحرقنيش. بيها
ما خليتهاش تبرد، خليتها تبرد وخدموا على خاطركم. الكدره ما فيهاش سواد، نخلي طريفات شويه صحاح. اللي تعجبو الزيتون يديروا، اللي تعجبو الشامبينيون كذلك يضيفوه. انا ما غاديش نضيفو. انا اي سمك عندي فيه هبره تندير به بسطيلة بحال هكا، ماشي بالضروري يكون توفر عندي قمرون وكالامار، ما كانوش عارفين عندي هكا. الصلصه نحطها على الشعريه. كنحسن من اليد هاكو بيدينا ما كانش يدينا ما هي شايف. نحرك بلا ما نهرس السمك. الشعريه كذلك. غنوضعها هنا ونحركها باش ناخد راحتي فيها ما تطيحش ليا. ندهن الزيت زيتون، ما استعملتش على الزبده، درت غير هذه. بغيت نديرها الوسط. هذه حتى تبرد، انا شويه باقا سخونه فهمتها شويه. نجبد هاد الاطراف الاولين نكوي الاطراف ونحطها. البسطيلة صغيرة، اللي بغى يزيد فيها الزيتون يزيد فيها اي حاجه تعجبو. ندهنها خياط البيض، ندهنها بشويه باش تلصق ليا الورقه فوق منها. البلاصه اللي من السايل ندير الفوق، نشد هكا وتنهزها ما نخافش منها. البسطيلة غير ديال ماشي ديال المناسبات صغيرة. هذه نغطيها ونديرها بلاستيك شويه تكرم. ندهن غير بزيت الزيتون. البسطيلة انا درت فيها غير فقط زيت الزيتون.
ندخلها الفرن نار مهيله او 180 درجه ونجبدها. تعجبكم هذه الوصفه، والى فرصه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم. عليكم طرف منا تشوفوا.